وردية تطردها الأحلام حمائم سلام وردية، تراودنا كل ليلة أجنحة من نور، أجنحة من نور تطوف بين ثنايا الحب والخير. كانت حكاية والدي دثارنا الوثير، تحمينا من ضجر الخلل في الضمير. لكننا عند الظهيرة قبل العصر بقليل، نهاتف الطفولة العتيقة عند باب الزقاق والدقيقة، بين أطلال بناية كبيرة كان اسمها التيكا. كأن ساحرة وجرية أعطتها هذا الاسم يا رشيقة، كنا نجوبها ركنا وراء ركن رغم رعب أمنا الشفيقة. كنا نخاف رمادها ما تحتها، كانت تخاف رمادها ما تحتها ما فوقها أسرارها. كنا نخاف مثلها، لكننا مجموعة كبيرة قانونها المغامرة، من غير تفكير من غير تقدير لمجرى سيرنا بين الركامات البالية. كنا صغارا بل كبارا نعرف بدايات النهايات البديلة، ألعابنا ملاحما ضحكاتنا فرح الأيام التالية. كنا نعتني صهوة الخرابة، نبشر الصيام بأنوار المآذن. هيا قوموا وهللوا، قوموا اشربوا يا صائمين، قد حان موعد الإجابة، قد حان موعد الرحمات عند المغيب والغروب والشفق. لكنهم جاءوا من البعيد كي يجعلوها غابة من حديد، بلا كلام عاطفي، بلا أمل، بلا عيون باسمات، بلا كلل. جاءونا بالقيد، بالسلاسل، بالنظام، بقانون جارح الأظافر. كأنهم حضارة وتأريخ وانتصار، كأنهم كل شيء من غير حضارات